شركة ابل من شوية اعلنت عن الايفون 16 اي اللي نازل ينافس في الفئة المتوسطة. فخلينا مع بعض نشوف امكانيات الجهاز ونشوف سعر الجهاز، وهل فعلا هيبقى منافس كويس في الفئة الاقتصادية ولا شركة ابل لسه بتختبر صبر الكوكب. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير باذن الله. من شويه شركه ابل اطلقت الايفون 16 اي اللي نازل ينافس في الفئه المتوسطه، لان انت عارف طبعا ان شركه ابل ما بتنزلش موبايلات في الفئه المتوسطه، وكل موبايلاتها معديه ال 50-60 الف جنيه. انا هقول لك في الاول سعر الجهاز عشان بس تبقى مركز معايا لاخر الفيديو وتبقى عارف هل الامكانيات دي تستاهل السعر ده ولا لا. الجهاز نازل المفروض ب 600 دولار، يعني تقريبا حاجه و30 الف جنيه مصري. اول حاجه الجهاز بيجي بمعالج A18 اللي موجود في اجهزه الايفون 16، وده هيخليه منافس قوي جدا، خصوصا ان المعالج ده اقوى معالج موجود عند ابل خارج فئة البرو، وبالتالي الموبايل ده هيبقى سفاح من ناحية الاداء. الموبايل بيجي بفريم من الالومنيوم وبشاشة سوبر ريتنا XDR OLED زي اللي موجودة في اجهزة الايفون 16 والايفون 15، والشاشة دي محترمة جدا وهتقدم لك تجربة اداء ممتازة. للاسف الشاشة ما بتجيش بدايناميك ايلاند، الشاشة بتيجي بشكل النوتش القديم اللي هو كبير قوي بصراحة يعني، واللي بتلاقي موجود فيه طبعا الفيس اي دي والكاميرا الامامية واللي بتيجي بدقة 12 ميجا بكسل. من الظهر هتلاقي عندك كاميرا واحدة وهي 48 ميجا بكسل. شركة ابل بتقول ان هي 2 في 1، ولكن هي كاميرا واحدة بتديك صور كويسة جدا على كلامهم، وكمان بتقدر تعمل فيها كروب لحد 2x وتصور بيها سواء فيديو او صور بشكل محترم، وكمان تقدر تاخد صور بورتيه وحاجات من دي. هما بيقولوا ان هي تصويرها هيبقى كويس جدا. الموبايل كمان بيجي مقاوم للماء والغبار ودي حاجة كويسة، وكمان بيجي بمنفذ تايب سي ودي حاجة برضو كويسة. وفي شريحة شركة ابل عاملاها مسميها C1، دي بتساعد في التعامل مع الطاقة في الموبايل وتحاول توفر لك طاقة على قد ما تقدر. الموبايل كمان بيجي دعم لل 5G والاي سيم، وكمان بيدعم الاتصال بالقمر الصناعي. طبعا الكلام ده مش موجود في كل الدول، لان الاتصال بالقمر الصناعي مش موجود تقريبا غير في امريكا وكندا وممكن كام دوله كمان. الشاشه بتيجي مدعومه بسيراميك شيلد عشان يحافظ عليها من الخدوش او من الكسر. وطبعا معالج الاي 18 بيشغل لك كل مميزات الذكاء الاصطناعي على الموبايل، فالموبايل بيجي باي او اس 18.4. عندك كمان زرار الاكشن بوتون اللي ممكن تخصصه ان هو يعمل اي حاجه، سواء يفتح لك الفلاش او يعمل وضع الصامت او يفتح اي تطبيق انت عايزه وهكذا، او تخصصه ان هو ما يعملش حاجه اصلا. كمان الموبايل جاي بسماعات ستيريو ودي حاجه كويسه جدا في الفئه دي، ان الموبايل يكون بسماعات ستيريو ويكون بالذكاء الاصطناعي ويكون بمعالج قوي زي الاي 18 ويكون بشاشه محترمه زي اجهزه الفلاج شيب من ابل. فبصراحه الموبايل ده تقريبا نازل يكتسح السوق في الفئه المتوسطه. ولكن يبقى السؤال هنا، هل انت شايف ان سعر الموبايل فعلا فئه متوسطه؟ وهل شايف ان هو يقدر ينافس في الفئه المتوسطه، ولا اجهزه اندرويد كتير تقدر تكسبه وتندم شركة ابل على تسعير اجهزتها؟ مستني رايك في الكومنتات، ومستنيك تقول لي لو الموبايل ده متوفر قدامك هل تشتريه، ولا قدامك اوبشن احسن منه تقدر تشتريه في السعر ده. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعل زرار الجرس. اشوفك في فيديو مراجعة جديد ان شاء الله. سلام.